السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم بكل متابعين الكرام ومشاهدين الاعزاء. اهلا بيكم معايا في حلقة جديدة من حلقات يوميات مامة ميزو. هنعمل النهاردة حلقة مفيدة جدا وجميلة جدا، وهي حاجة كده هتقضي على البرد والانفلونزا. طبعا احنا في موسم الشتاء والانفلونزا ايه بقى يعني. فهنعمل ليها وصفة جميلة جدا هتقضي عليها تماما. مش هيكون فيه برد، ولا يكون في كحة، ولا يكون في انفلونزا، ولا اي حاجة خالص. بطريقة سهلة جدا ومكونات موجودة عندنا في البيت كلنا، وهو هيكون اليانسون والليمون. طبعا احنا معانا دلوقتي اليانسون، وهيكون معانا ليمونة، وطبعا معانا المية. معانا كوباية مية هنحطها في البراد، وبعد كده هنحطها على النار تاخد غلوة. بس الاول خالص نجيب معلقتين ينسون، طبعا نكون منقيينه من كل حاجة فيه ونغسله كويس جدا. دلوقتي انا هجيب المصفى علشان احط فيها معلقتين اليانسون، وطبعا لو معلقتين من معلقة صغيرة، لو معلقة كبيرة هيبقى معلقة واحدة بس من معلقة كبيرة. هاخد منه معلقتين من معلقة الصغيرة واحطه في المصفى، واروح اغسله كويس جدا عشان لو في اي رمل او اي شوائب او اي حاجة تنزل من المية من المصفى. كده انا غسلته كويس جدا وصفيته كويس جدا. بعد كده انا هحطه في البراد علشان يغلي على النار. انزل اليانسون كله اللي انا غسلته في البراد. تمام كده. بعد كده انا هغطيه بقى واروح ارفعه على النار. ياخد حوالي من دقيقتين ل3 دقايق على النار. بعد كده بعد ما قعد دقيقتين على النار، هبتدي ان انا اغطيه واسيبه حوالي 5 دقايق باليانسون اللي فيه ياخد البخار بتاعه. طبعا لازم اغطيه علشان البخار بتاعه يبقى موجود، واليانسون ينزل كل الفوائد بتاعته اللي موجودة. كده تمام. بعد ال5 دقايق ما خلصوا رجعنا تاني. وطبعا زي ما انا قلت بنغطيه ونسيبه 5 دقايق علشان الكمون ينزل الفوائد بتاعته كلها اللي الجسم يقدر يستفاد منها، وتقدر ان هي تقضي على البرد تماما. بعد كده بقى نجيب برضو المصفى، وبعد كده نصب في الكوباية ونصفيه كويس جدا. بعد ما نصبه في الكوباية، نبتدي بقى نحط له معلقه سكر. لو في عندك عسل نحل بتحطي منه معلقه. العسل النحل طبعا بيبقى مفيد جدا جدا للكحه والبرد. لو مش متوفر عندك عسل النحل تكتفي بالسكر، معلقه سكر. وممكن ما تحطيش اي سكر خالص، ممكن تشربها كده من غير سكر. فانا دلوقتي انا هحط له معلقه سكر لان مش متوفر عندي عسل النحل، فهكتفي بالسكر العادي. حطيت معلقه سكر ونقلبه كويس. وبعد ما نقلبه نحط له عصير الليمون اللي احنا عصرناها، ليمونه كامله نعصرها ونشيل منها البذر ونعصرها ونحطها في كوبايه المشروب اللي احنا عملناه، ونقلبها كويس جدا. وكده خلاص بيكون معانا المشروب جاهز. كده اليانسون بالليمون جهز معانا. طبعا كده ان زي ما احنا قلنا ان اليانسون بالليمون ليه فوائد جامده جدا. وكمان بتساعد على التخسيس. وكمان بتقلل نسبه الدهون اللي موجوده في الجسم بشكل طبيعي.
بتقضي عليها تماما. وكمان مفيدة جدا للأطفال وخصوصا الرضع. وبتعالج آلام المعدة اللي هي بتبقى دايما على طول الأطفال اللي عندهم مغص دايما، وكمان الزغطة اللي بتجيلهم كتير كده جدا وهم صغيرين. وكمان بتساعد على الجهاز الهضمي ده بالنسبة للأطفال. وكمان بتساعد على طبعا زي ما احنا قلنا نزلات البرد. وبتعالج التهابات الشعب الهوائية، وبتقضي على الانفلونزا تماما. وكمان مفيدة جدا جدا لمناعة الجسم، طبعا بتقوي المناعة جدا جدا. وبتحسن من وظائف الجهاز المناعي. وكمان بيكون ليها فوائد كتيرة جدا في عملية الهضم. وكمان بتكون بتقضي على الأرق، يعني لو عندنا أرق ممكن تقضي عليه تماما. وكمان ليها فوائد ومساعدة كبيرة جدا في ان احنا نتغلب على الأرق والاضطرابات دايما اللي بتجيلنا ساعة النوم. وكمان مصدر قوي جدا وغني جدا بالبوتاسيوم. كل دي فوائد موجودة في